السلام عليكم. في هاد الفيديو غادي نشوفو التتمة نتاع الدرس نتاع لو بيلون، واللي غادي تكون على لو quatrième point le bilan et résultats. À la clôture de l'exercice comptable et après plusieurs opérations réalisées par les entreprises, le bilan fait apparaître une différence entre le total actif et le total passif. Cette différence retrace le résultat réalisé par une entreprise au cours d'un exercice comptable. يعني في النهاية نتاع l'exercice comptable اللي كيكون جينيرالمون في لو 31/12 من واحد ليكزيرسيس ان، كتكون الشركه دارت واحد المجموعه من لي زوبيراسيون، باغ اكزومبل لي زوبيراسيون كورونت اللي كيكونوا باغ اكزومبل دي زاشا دي فونت ايتترا. هاد لي زوبيراسيون كيديو دي ديفيرونس ما بين لي زيليمون تاع لاكتيف و لي زيليمون تاع الباسيف. حنا شفنا بلا ما في لو بيلون دو ديبار كتكون توجور كيكون واحد ليكيليبر ما بين لو توتال اكتيف اي لو توتال باسيف، لحقاش دوك لي زيليمون اللي كيكونوا في الباسيف كابيتال لي ديت ايتترا، هادوك هما لي ريسورس اللي كنستعملوهم باش نشريو دوك لي زيليمون تاع لاكتيف، دوك لي زومبلوا. لوجيكمون خص يكون واحد ليكيليبر، ولكن منين الشركه كتبدا لاكتيفيتي ديالها دوك لي زوبيراسيون اللي كديرهم كيديو لواحد لا ديفيرونس ما بين لاكتيف و الباسيف. ديك لا ديفيرونس هي اللي كنسميوها لو ريزولتا. يعني ريزولتا كتساوي لنا توتال اكتيف موان توتال باسيف. هنا بما ان عندنا توتال اكتيف موان توتال باسيف، دونك كاين زوج ديال لي بوسيبيليتي. كان لا بروميير بوسيبيليتي هي ان لو توتال اكتيف كيكون كبر من توتال باسيف، ولا دوزيام بوسيبيليتي هو العكس، يعني لو توتال اكتيف كيكون صغر من لو توتال باسيف. في لو بروميير كا يعني توتال اكتيف كبر من توتال باسيف، هنا عندنا ان ريزولتا لي بينيفيسيير. دونك le résultat est bénéficiaire, ça veut dire un bénéfice, c'est enregistré dans le bilan aux capitaux propres avec un signe positif. يعني ملي كنجيو نحسبوا لو ريزولتا كيكون عندنا لقينا بلا ما لو توتال اكتيف كبر من لو توتال باسيف بيان سور افون ريزولتا، من كنتلاقاو بلا ما لو ريزولتا اي بينيفيسيير غادي انسكريو ولا غادي انغيستريو داك لو مونطون في لو كونت نتاع لي كابيتو بروبر بواحد لو سين لي بوزيتيف لحقاش سي ان غان. في لو كا كونترير يعني ملي كتكون لو ريزولتا ديفيسيتير ça veut dire une perte, c'est enregistré dans le bilan au capitaux propres avec un signe négatif. يعني إلا لقينا بلا ما توتال اكتيف صغر من توتال باسيف، ديك لا ديفيرونس ما بين توتال اكتيف و توتال باسيف كنديروها توجور في لو ميم اندروا، يعني ادروات في لي كابيتو بروبر، ولكن دون سو كالا بواحد لو سين لي نيجاتيف باش يكون عندنا ايكيليبر. باش نفهمو مزيان غادي نديرو دو زابليكاسيون على لي دو كا باش يبان لنا الفرق. نبداو بلو بروميير كا نتاع لو ريزولتا بينيفيسيير. Au 1er janvier 2019, le bilan de la société Londa comprend les éléments suivants. Donc, début de l'exercice, le bilan de départ de Londa, les éléments de bilan de une construction 520 000, installation technique matérielle et outillage 100 000, matériel de transport 60 000, matière première 400 000, banque 80 000, capital 600 000, emprunt 400 000 et finalement dette fournisseur 160 000. Travail à faire, établir le bilan de départ de la société Londa au 1er janvier 2019. Donc, à les éléments, tu as le bilan de la société Londa. Le bilan de départ, là, le bilan d'ouverture d'IL Londa le 1er janvier de l'exercice 2019. Je vois la suite. Au 31/12/2019, les éléments du bilan de la société Londa sont la fin de l'exercice 2019, les éléments le bilan نتاع l'actif نتاع الباسيف تاع لوندا كاين لي زيليمون، كاين كلكو زيليمون اللي المونطون تاعهم تبدل و لي نوفو شيفر هما هادو: كونستركسيون 470، انستالاسيون تكنيك 180، ماتيريال ترونسبور 130، ماتيير بروميير 400، بنك 130، capital 600 000، emprunt 380، dette fournisseur 30 000. Donc كاين quelques quand le montant تاعو تبدل وكاين اللي بقاو constant. Travail à faire, établir le bilan de la société Londa au 31/12/2019. Donc طلبوا منا باش نديرو le bilan d'ouverture au 1er janvier 2019 و كذلك le bilan نتاع la clôture de l'exercice 2019 باش يبان لنا الفرق ما بين توتال اكتيف و توتال باسيف
في لا فان ديال l'exercice 2019 ونشوفوا لو ريزولتا واش بينيفيسيير ولا ديفيسيتير. دونك كما شفنا في لي فيديو اللي فاتوا باش نديرو بيلون سي اسي سامبل. نبداو بلو بيلون دوفيرتور. دونك خصنا غير نحطو لي زيليمون في لو بون اندروا ديالهم. على اليسار عندنا لي زومبلوا يعني لاكتيف، و على اليمين عندنا لي ريسورس باسيف. نبداو نحاولو نكلاسيو لي زيليمون اللي عندنا سولون لا ليكيديتي على اليسار يعني في لاكتيف كما شفنا، و على اليمين سولون ليكزيجيبيليتي. دونك بدينا بكونستركسيون. الا مشيتو تشوفو في البلان كونطابل غتلاقاو نفس لورغانيزاسيون تاع لي كونت. نبداو بكونستركسيون ايتمو انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج ماتيريال دو ترونسبور ماتيير بروميير بونك. دونك توتال تاع لاكتيف لقيناه 1,160,000، وكذلك توتال باسيف 1,160,000. لوجيكمون خص يكون عندنا ايكيليبر لحقاش هذا بيلون دوفيرتور. دونك لي زيليمون نتاع الباسيف يعني لي ريسورس هما اللي استعملناهم باش درنا لي زومبلوا نتاعنا. دونك لوجيكمون خص يكون توتال اكتيف يساوي توتال باسيف. La deuxième partie نتاع le travail à faire هو لو بيلون نتاع لا سوسيتي لوندا توجور، ولكن في لو 31/12 من ليكزارسيس يعني في لا كلوتور ديال ليكزارسيس. لا ميم شوز نحطو لي زيليمون اللي عندنا سولون لوردر قلنا لا ليكيديتي و ليكزيجيبيليتي، ولكن لي مونطون كاين اللي تبدلو. دونك نحطو لي مونطون اللي عندنا في لا دوزيام بارتي نتاع ليكزارسيس، وغادي نتلاقاو بلا ما توتال اكتيف هو 1,310,000 دونك تبدل، و توتال باسيف قبل لو ريزولتا لقيناه بلا ما صغر من لاكتيف. ومنين درنا توتال اكتيف موان توتال باسيف عطانا واحد لا ديفيرونس نتاع 300,000 يعني ريزولتا بينيفيسيير سي ان بينيفيس، ودرناه في لا كلاس نتاع لي كابيتال بروبر بان سين بوزيتيف لحقاش سي ان بينيفيس. كيفاش لقينا ديك 300,000؟ قلنا توتال اكتيف موان توتال باسيف سون ريزولتا يعني افون ريزولتا. توتال اكتيف ديجا كنا حسبناه هو هذا 1,310,000، وتوتال باسيف هو التوتال اللي راه هنايا قبل ما نزيدو لو ريزولتا يعني هي 600,000 زائد 380,000 زائد 30,000 عطاتنا 1,010,000. دونك 1,310,000 ناقص 1,010,000 عطاتنا 300,000. هي هادي درناها هنايا بان سين بوزيتيف لحقاش سي ان بينيفيس. ومن هنا نجيو نديرو توتال هنايا نتاع الباسيف غنتلاقاو نفس توتال نتاع لاكتيف و عندنا ان بيلون ايكيليبري. نشوفو لو دوزيام كا نتاع لو ريزولتا déficitaire. Toujours au 31/12/2019, on suppose que les éléments du bilan de la société Londa sont les suivants. Donc, خلينا le bilan d'ouverture هو الأول اللي درناه، و supposينا بلي في 31/12/2019 les éléments تاع لوندا نتاع البيلون تاع لوندا هما هادو، ماشي هما اللي خدمنا بهم في ليكزارسيس اللي فات، ولكن هما هادو. دونك كونستركسيون 420 installation technique 180 etc etc. Établir le bilan de la société Londa au 31/12/2019. Donc هنايا نتلاقاو le cas contraire نتلاقاو un résultat déficitaire normalement. Donc نشوفو le corrigé ديال l'application الزوجة. Donc c'est assez simple, c'est la même chose باش نديرو البيلون ساهل. عندنا لو بيلون تاع لا سوسيتي في 31/12/2019 دونك هو هذا. نحطو لي زيليمون تاع لاكتيف هنايا و لي زيليمون تاع الباسيف هنايا. توتال اكتيف لقيناه ولا 1,260,000، و لقينا بلا ما توتال اكتيف صغر من توتال باسيف افون ريزولتا. داكشي علاش هنايا on a inscrit un résultat négatif اللي المونطون تاعها 170,000 درهم. دونك كيفاش لقيناها؟ درنا لو توتال اكتيف اللي هو هنايا 1,260,000 ناقص لو توتال باسيف افون ريزولتا اللي هو 600,000 زائد 700,000 زائد 130,000 عطانا 1,430,000. يعني كما كتلاحظوا لو توتال باسيف راه كبر من توتال اكتيف، يعني الا درنا لا ديفيرونس غتكون نيجاتيف. و هنا في هذه الحاله عطاتنا 1,260,000 ناقص 1,430,000 كتساوي ناقص 170,000. دونك باش نيكيليبريو لاكتيف و الباسيف توجور يعني لو ريزولتا ما تزادش هنايا، يعني ماشي الا لقينا توتال باسيف غادي نزيدو لو ريزولتا هنا، لو ريزولتا توجور كتكون هنايا في لي كابيتال بروبر. يعني الا لقينا لو توتال اكتيف
باغ اكزومبل في هذا لو كا صغر من لو توتال باسيف، غادي نخليو لو توتال اكتيف نتاعنا هنايا هو الذي خص يكون عندنا هنايا، ولكن باش نيكيليبريو غادي نديرو هنايا لو ريزولتا بان مونطون نيجاتيف اللي كيساوي لنا لا ديفيرونس ما بين لو توتال اكتيف و لو توتال باسيف افون ريزولتا، يعني سون تونير كونت دو ريزولتا.